يقول السائل: ما هي الطريقة الصحيحة للتوسل بالعمل الصالح؟ الطريقة الصحيحة أن تجتهد في إحسان العمل، فتحرص على تمام الإخلاص، وعلى أن تأتي بالعمل على السنة. فإذا فرغت منه توسلت إلى الله به، فقلت: اللهم بصلاتي هاتين الركعتين إن كنت تعلم أني صليتهما لك فأعطني كذا وكذا. اجتهد في إصلاح العمل، كلما كان العمل أصلح كلما كان التوسل به أبلغ. ثم تتوسل إلى الله بالدعاء بهذا العمل، فتدعو الله وتتوسل بهذا العمل، كما في قصة الثلاثة أصحاب الغار كما هو معلوم، وهي تدل على هذا الذي ذكرته.